عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة. حيت انا مساكين فاس، ونهار عقلت على راسي وانا كنكبر وسط الحيطان ديالها، وسط الزناقي الضيقة، وسط الصوت ديال الأعداء اللي كيتلاقى مع نغمة حياة خارجة من دار قديمة، بحال همس الزمان اللي باقي ما بغاش يسكت، وسط ريحة الخبز اللي كتدخل الروح قبل ما تدخل المعدة. 10 سنين، يمكن حياتي كاملة، وانا كنقول انا من فاس، ولكن واش بصح عرفت فاس ولا هي اللي عرفاتني؟ فاش كتحاول تهضر على مدينة كتحس بحالها كتخونك الذاكرة، حيت فاس ماشي بحال المدن، ماشي بلاصة كتعيش فيها وكتفلت منها. فاس كتدخل فيك، كتربي فيك الصبر، الكلمة والسكوت.